قبل ما تبدأ تسمع، بص وراك. عمرك سألت نفسك ليه ساعات بتحس ان في حد باصصلك لما بتبص من طرف عينك، ولما تلتفت ما تلاقيش حد؟ او ليه فجأة بتحس بريحة غريبة في اوضتك ملهاش مصدر؟ النهاردة انا مش جاي احكي لك قصة خيالية عشان تتسلى، انا جاي احذرك من ارض ممكن تكون ساكن فوقيها دلوقتي وانت مطمن. ارض ما بتنساش اللي اتدفنوا فيها، وجدران ما بتشبعش من ارواح السكان. في شقة في المنيرة رقم 404، السر هناك مش عفاريت بتخوفك، السر هناك كيان بيمسحك من الوجود، بياخد شكلك وصوتك وذكرياتك ويسيبك مجرد صورة محبوسة في مراية مكسورة. مفيش مخلوق فاكر انك كنت موجود اصلا. لو مستعد تعرف ايه اللي حصل لياسين وآدم، وازاي الصوت اللي بيندهلك بكرة ممكن يكون هو الصوت اللي هيسحبك للقبر، اجهز. بس نصيحة، لو سمعت حد بينده اسمك بصوت حد بتحبه، ما تفتحش الباب عشان هما لسه قافلين عليه القبر من شوية. يلا بينا. ياسين كان لسه ناقل في عمارة قديمة في المنيرة، من العمارات اللي سقفها عالي والحيطان فيها بتحس انها مخيبية حكاوي سنين. الدنيا كانت ليل والمطر بره شغال على الشبابيك الخشب، وهو بيفرش الهدوم في الدولاب لقى ورقة صغيرة محشورة ورا الرف. فتحها لقى مكتوب فيها بخط مهزوز جدا: لو سمعت حد بينده اسمك بصوت والدتك ما تفتحش الباب، هي لسه في البلد. ياسين ضحك وقال في نفسه: ده شكل الساكن اللي قبلي كان دمه خفيف وبيهزر، ورمى الورقة في الزبالة وكمل رص هدومه. بعد 10 دقايق والبيت هادي لدرجة انك تسمع دبة النملة، سمع صوت جاي من الصالة، صوت شخشخة المفاتيح، وبعدها صوت الباب بيتفتح ويتقفل بالراحة بتاع الشقة. ياسين اتسمر مكانه، هو متأكد انه قافل الترباس، وفجأة سمع الصوت اللي خلى جسمه كله يتنفض. صوت حنين جدا وغالي عليه قوي، جاي من الصالة وبيقول: يا ياسين، يا ياسين يا حبيبي، انا جيت يا ابني عشان اتعشى معاك، افتح لي باب الأوضة. ياسين بلع ريقه وصدره بيترفع وينزل من كتر ما بينهج. الصوت ده صوت أمه فعلا، بكل تفاصيله، نفس النغمة اللي بتناديه بيها كل يوم. بس في مشكلة واحدة: أمه ميتة من 2 سنين. ياسين ايده كانت بتترعش وهو بيطلع الموبايل من جيبه، كان كل امله يكلم صاحبه او حتى يطلب البوليس. بص على شاشة الموبايل، لقى علامة الشبكة جايبة علامة اكس، مفيش اي اشارة، والواي فاي كمان فصل. الصوت بره سكت لثواني وبعدين سمع صوت خطوات بتقرب من باب الأوضة، صوت كعب جزمة قديمة، نفس الصوت اللي كانت والدته بتعمله وهي ماشية في البيت زمان. الخطوات وقفت بالظبط ورا باب الأوضة. ياسين كتم نفسه وهو شايف خيال من تحت عقب الباب، خيال رجلين واقفة، بس الغريب ان الخيال كان مهزوز، كأن اللي واقف بره بيترعش او بيتحرك حركة غير طبيعية. وفجأة المقبض بتاع الباب بدأ ينزل لتحت بالراحة، وصوت الأم رجع تاني، بس المرة دي كان في بحة غريبة، صوت تزييق كأن حد بيحك حديد في بعضه. وقال: يا ياسين، أنا عارفة إنك صاحي، افتح الباب، الأكل هيبرد والجو بره في الصالة ضلمة قوي وبرد، افتح لي يا حبيبي. ياسين بلع ريقه وبص للدولاب اللي وراه وفكر يستخبى فيه، بس عينيه وقعت على المراية اللي جنبه. شاف في المراية ان الباب اللي وراه بدأ يتفتح سنة سنة، بالرغم من انه كان متأكد انه قفله بالمفتاح. ياسين فضل باصص للمراية وهو مش قادر يرمش حتى. الباب اتفتح بالراحة خالص وظهرت من وراه ست كانت لابسة نفس الجلابية اللي والدته اتدفنت بيها، ونفس الطرحة ونفس الطول. بس لما النور الخافت بتاع الأباجورة لمس وشها، قلب ياسين سقط في رجله. الوش ما كانش وش بني آدم، كان عبارة عن جلد مشدود وصافي تماما. مفيش عينين، مفيش مناخير، مفيش حواجب، مفيش ملامح أصلا، مجرد فراغ.
ممسوح ما عدا فتحة صغيرة جدا مكان البق كانت بتتحرك وتطلع نفس الصوت الحنين. وقال: مالك يا ياسين؟ خايف من امك؟ ده انا جايبالك الاكل اللي بتحبه. الست دي رفعت ايديها وكانت شايلة صينية قديمة عليها غطا، وبدأت تقرب منه بخطوات سريعة وغير متناسقة، كأن عظمها مكسور وبتتحرك بالعافية. ياسين لقى نفسه محشور في زاوية الأوضة، والست دي قربت منه لدرجة إنه شم ريحة تراب معفن طالعة منها. وفجأة الست وقفت قدامه بالظبط ومدت ايديها الميتة ولمست خده. ملمس ايديها كان بارد زي التلج. قربت الفتحة اللي مكان بقها من ودنه وهمست وقالت: عارف يا حبيبي انا جيت ازاي؟ هما فتحوا القبر عشان ينقلوا الطريق، وانا ملقتش حتة اروحها غير عندك. وفي اللحظة دي الست دي بدأت ترفع الغطا من على الصينية اللي معاها، وياسين عينه جت على اللي جوه الصينية. ياسين عينه زغللت وهو بيبص جوه الصينية، ما كانش فيها أكل. كان في مفاتيح الشقة بتاعته، الميدالية اللي ضاعت منه من الصبح وهو بينقل العفش. بس المفاتيح ما كانتش لوحدها، كانت محطوطة فوق قلب بشر لسه لونه أحمر وصغير وبينبض. الست اللي ملامحها ممسوحة بدأت تضحك بصوت مكتوم، والفتحة اللي مكان بقها بدأت توسع وتوسع لغاية ما بقت فجوة سودا كبيرة. وقالت له: المفاتيح دي ما كانتش ضايعة يا ياسين، أنا اللي خدتها عشان أضمن إنك مش هتعرف تخرج من هنا أبدا. والقلب ده قلب الساكن اللي كان قبلك في الشقة 404، كان طعمه جميل قوي. فجأة القلب اللي في الصينية وقف عن النبض، وياسين حس بنغزة قوية جدا في صدره كأن قلبه هو اللي وقف. الست بدأت تطول وتتمطع في الأوضة لغاية ما راسها لمست السقف، وبدأت صوابعها الطويلة تقرب من صدر ياسين وهي بتقول ببرود: دلوقتي جه دورك عشان نجدد المفاتيح للساكن الجديد. ياسين غمض عينه واستسلم وهو بيسمع صوت ضحكتها اللي قلبت لصرخة مكتومة، والنور قطع تماما في الشقة كلها. تاني يوم الصبح البواب لقى باب الشقة مفتوحة، والشقة فاضية تماما، مفيش فيها ولا قطعة عفش ولا حتى أثر لياسين. الحاجة الوحيدة اللي لقاها كانت ورقة متطبقة ورا رف الدولاب مكتوب فيها بخط مهزوز: لو سمعت حد بينده اسمك بصوت والدتك ما تفتحش الباب. بعد ما البواب ساب الشقة وهو مرعوب، عدى شهرين والشقة اتدهنت وبقت زي الفل، ونزل إعلان شقة للإيجار في المنيرة بسعر لقطة. المرة دي اللي سكن كان شاب اسمه آدم، شغال مونيتير وفريلانسر، يعني حياته كلها ليل وسهر وقدام الشاشات. آدم دخل الشقة وهو مش مصدق إنه لقى المكان الواسع ده بالسعر ده. أول ليلة لآدم كان قاعد بيخلص بروجكت ومستعجل، وفجأة سمع صوت خبط منتظم جاي من تحت الأرض، كأن في حد محبوس تحت البلاط وبيحاول يخرج. آدم قلع السماعات وبص للأرض، الصوت وقف. رجع يكمل شغله، لقى الشاشة قدامه هنجت وبدأت تطلع ألوان غريبة، وبعدين ظهرت صورة لأوضة النوم بتاعته اللي هو قاعد فيها دلوقتي. آدم شاف نفسه في الشاشة وهو قاعد بظهره، بس في الشاشة كان في حاجة وراه، كائن طويل ملوش ملامح ولابس طرحة قديمة وماسك في ايده صينية. آدم خاف يلف ظهره، فضل باصص للشاشة وهو بيترعش. شاف الكائن ده في الشاشة بيقرب من ودنه وبيفتح الفتحة اللي مكان بقه وبيقول: ياسين كان قلبه ضعيف ومات بسرعة، انت بقى شكلك رياضي وقلبك هيستحمل معانا كتير. آدم من الرعب حدف الشاشة من قدامه وقام يجري على باب الشقة، بس وهو بيجري لقى الأرض تحت رجله بقت طرية كأنها رملة، وبدأ يغطس فيها. بص تحت رجله لقى البلاط بيتحول لوشوش بني آدمين مرصوصة جنب بعض، ومن ضمنهم وش ياسين اللي كان ساكن قبله، وكان باصصله بعين مكسورة وبيحاول يهمس بصوت ضعيف جدا وبيقول: اهرب، هي مش عايزة تاكلك، هي عايزة تخليك جزء من السيراميك. آدم ملقاش قدامه غير شباك المنور، نط بكل قوته وفتحه وهو بيصرخ، وبدون تفكير حدف نفسه في الضلمة عشان يهرب من الأرض اللي كانت بتسحب رجليه. وهو بيقع كان متوقع انه يتصدم بالأرض في ثواني لأن الشقة في الدور التالت، لكن الغريبة انه فضل يقع ويقع ويقع. الهوا كان بيصفر في ودنه والضلمة حواليه ما كانتش بتخلص، كأن المنور ده ملهوش قاع، كأن العمارة دي ممتدة لسابع أرض. وفجأة هوب،
اتصدم بحاجة طرية جدا. آدم فتح عينيه وهو بينهج، لقى نفسه واقع فوق كومة ضخمة من الهدوم القديمة. بدأ يتحرك وسط الهدوم وهو بيحاول يستوعب هو فين. لقى نور ضعيف جاي من بعيد. مشي ورا النور لغاية ما وصل لأوضة غريبة تحت الأرض، جدرانها كلها مرايات مرصوصة جنب بعض. بص في المرايات ما شافش انعكاسه هو، شاف ياسين الساكن اللي قبله، وشاف ناس تانية كتير كان باين عليهم الرعب. والست اللي ملامحها ممسوحة كانت واقفة في نص الأوضة، بس المرة دي كانت من غير الطرحة، وراسها عبارة عن كتلة من الخيوط السوداء اللي متصلة بكل المرايات دي. الست لفت لآدم وقالت بصوت مصدي: كل اللي بيقعوا في المنور بيفتكروا انهم هربوا، ما يعرفوش انهم نزلوا المخزن. انت دلوقتي بقيت ذكرى ومكانك هنا جوه البرواز. ادم لقى ايده بدأت تتسطح وتتحول لصورة جوه واحدة من المرايات، ورجليه بدأت تختفي. بص جنبه في المراية اللي جنبه، لقى ياسين بيخبط على الازاز من جوه وبيقول له بدموع: ما تغمضش عينك، لو غمضت عينك هتنسى انت مين وتتحول لخيال وراها للأبد. آدم بدأ يحس بجفونه بتتقفل غصب عنه من التعب والرعب، والست بدأت تقرب منه ومعاها مقص حديد ضخم وهي بتضحك. ياسين في اللحظة دي قرر إنه مش هيسيب آدم يواجه نفس المصير اللي هو شافه، وبكل قوته بدأ يضرب في الإزاز المراية بتاعته من جوه ويصرخ بأعلى صوته، لدرجة إن الست اللي ملامحها ممسوحة اتشتتت تماما، وبدأت الخيوط السوداء اللي في راسها تترعش وتدخل في بعضها. ياسين صرخ في آدم وقال له: اكسر مرايتك دلوقتي يا آدم، هي ضعيفة لما حد بيتمرد عليها. وفجأة ياسين نجح انه يكسر مرايته. الازاز اتدشدش مليون حتة وطلع منه دخان اسود كثيف جدا ملا المكان. الست بدأت تصرخ صرخة غريبة، صرخة تشبه صوت كسر العظم، وبدأت ملامحها تسيح على الأرض زي الشمع. آدم ما استناش، لقى جنبه حتة حديدة من مخلفات المنور وضرب المراية بتاعته بكل قوته. أول ما الإزاز اتكسر حس بهوا ساقع بيشده لورا، وفجأة لقى نفسه بيصحى وهو مرمي في شارع جانبي ورا العمارة، والدنيا كانت لسه فجر. آدم قام وهو بيترعش، بص لفوق الشباك المنور لقى الدنيا ضلمة هس هس. حط ايده في جيبه، لقى حاجة غريبة، لقى فص صغير من زجاج المراية، وأول ما بص فيه شاف صورة ياسين بيبتسم له من جوه الإزاز وكأنه بيقوله: شكرا إنك هربت. آدم ساب المنيرة كلها وهرب، وما فكرش يرجع ياخد هدومه حتى. بعد أسبوع البواب كان واقف قدام العمارة مع واحد جديد بيتفرج على الشقة. البواب قال له وهو بيطلع المفاتيح: والله يا أستاذ دي شقة مبروكة، والناس اللي سكنوا فيها مشوا عشان ربنا فتحهم عليهم وسافروا فجأة. اتفضل ادخل، والعروسة هتحب المطبخ قوي. وهم داخلين كان في خيال ست واقفة ورا شباك المنور بتعدل الطرحة بتاعتها ومستنية الساكن الجديد يدخل عشان تفرش الصينية. سر العمارة طلع أكبر بكتير من مجرد شقة مسكونة. السر في الأرض اللي مبنية عليها العمارة دي. زمان قبل ما تتبني العمارة دي ب100 سنة، المكان ده كان عبارة عن مقبرة مجهولة للغرباء، الناس اللي بتموت وما نعرفش ليهم حد ولا أهل، فكانوا بيدفنوا أي حد ملوش صاحب في الأرض دي. الست اللي ملامحها ممسوحة دي ما كانتش أم ياسين بجد، دي كانت الجامعة. كيان بيتغذى على الذكريات، كيان اتغذى على المكان الملعون ده. كيان ده ملهوش شكل، فبيسرق أغلى صورة في ذاكرة الساكن عشان يظهر له بيها ويخليه يفتح الباب بإرادته. السر الحقيقي في 3 نقط: صينية الذكريات. الست دي كانت بتاخد قلب الساكن وتحطه في الصينية، بس مش عشان تاكله، عشان تمسح وجوده من الدنيا. أي حد بيدخل الشقة 404 وبيختفي اسمه بيتمسح من سجلات الحكومة، وصوره بتختفي من موبايلات أصحابه، وكأنه ما اتولدش أصلا. عشان كده البواب ما كانش بيفتكرهم. شبكة المرايات. المنور ما كانش مجرد مكان بيقعوا فيه، ده كان السجن اللي الكيان ده بيخزن فيه أرواح السكان على شكل صور جوه المرايات. وكل ما عدد الصور يزيد كل ما الكيان ده بيبقى أقوى ويقدر يمد نفوذه لشقق تانية في العمارة. البواب. البواب ما كانش مجرد راجل غلبان، ده كان الحارس، هو الوحيد اللي عارف السر، ومهمته انه يصطاد ضحايا جداد للكيان ده مقابل انه يفضل عايش وشبابه ما يروحش. لو ركزت في الحكاية هتلاقي ان البواب بقاله 50 سنة شغال في العمارة وشكله ما بيتغيرش يوم واحد.
يعني من الآخر الشقة دي كانت عبارة عن فخ، عشان الكيان ده يجمع أكبر قدر من الأرواح والذكريات، عشان يقدر في يوم من الأيام يتجسد ويبقى بني آدم حقيقي ويمشي وسط الناس. الحكاية خلصت لحد هنا، بس العمارة لسه واقفة، والشقة 404 مدهونة ونضيفة ومستنية الساكن الجديد، واحد تاني ما يعرفش ان الأرض اللي واقف عليها جعانة. انت دلوقتي هتطفي الفيديو وتكمل حياتك، بس خليني أسألك سؤال أخير قبل ما تمشي، وسؤال مهم جدا على فكرة. عمرك سألت نفسك ليه الحيطة اللي ورا سريرك بالذات شكلها متغير النهاردة؟ وليه لما تبص في المراية بتحس ان الوش اللي باصصلك مش وشك بجد؟ متفتحش بابك لأي صوت شبه حد بتحبه، وما تثقش في أي شبر في بيتك، لأن الكيان ملوش شكل وبياخد شكل كل حاجة عشان بس يدخل. ودلوقتي خلونا نشوف مين اللي بجد قلبه قوي فيكم. بص في المراية اللي في اوضتك دلوقتي حالا، واكتب لي في الكومنتات ايه اكتر حاجة بتشوفها في المراية لما بتلمحها من غير قصد. هل هي خيال اسود، ولا عينين واسعة، ولا بتشوف نفسك بس بملامح ممسوحة؟ شاركنا تجربتك المرعبة في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك وشير عشان الرعب يوصل لكل الناس، لان الاشارة السوداء ما بتفصلش حتى وانت نايم.